ليه بتختفي القطط يوم عيد الأضحى المبارك؟ والسؤال بيطرح نفسه في مواقع التواصل الاجتماعي واشتهر عبر الهاشتاج. عشان كده كتير من الناس اللي مش عارفين ليه بتختفي القطط يوم عيد الأضحى، والسؤال ده حير كتير من الناس اللي بتسأل فين بتروح القطط نهار عيد الأضحى، حيث بتنتشر نفايات الأضاحي في كل مكان. وده المفروض إن هو يخلي القطط منتشرة في كل مكان، ولكن الغريب إن القطط في يوم عيد الأضحى المبارك بتختفي وملهاش أي أثر. ونزل عدد من النشطاء على الفيسبوك تحدي البحث عن القطط يوم العيد، وده من خلال البحث عنها وتصويرها، بجانب شيء يدل فعلا إن الصورة لقطوها صباح يوم العيد، وبعد كده نشرها على الهاشتاج. ونشر المشاركين في التحدي صور ومقاطع فيديو بتثبت اختفاء القطط من أحيائهم وشوارعهم. وحاول بعض الناس تفسير الظاهرة دي، حيث كتب ناشط بيسخر وبيقول بتختفي القطط الطبيعية حيث بتظهر القطط البشرية. وقال بعض الناس عن اختفاء القطط عن الأنظار يوم عيد الأضحى بغريزتها اللي بتخليها تهرب من ريحة الدم. وعلق بعض الناشطين على الفيسبوك راحت لبغداد زي ما بتقول الأسطورة، والواقع إن احنا مش بننتبه بوجود القطط من عدمها في أيام العيد. وناس بتقول بيخطف الجن بعضهم عشان يحافظ عليهم لأنهم من أتباعه، وناس بتقول بيختفوا عشان يمارسوا شعائر العيد ويذبحوا زينا، وكل ده من الخرافات. طيب يا ترى القطط بتروح فين صباح يوم عيد الأضحى؟ ملائكة الموت بتكتر في يوم النحر، والسبب عشان يجمعوا أرواح الأضحيات المنحورة، فكل الغنائم في الأرض فيها روح. والقطط بتشوف اللي الإنسان مش بيقدر يشوفه، فبتشوف كم هائل من الملائكة ومنهم ملك الموت وهو بيقوموا بسحب الأرواح. عشان كده بتختفي من هول المنظر. وقبل ما أختم الحلقة، لو أنت بتحب المعلومات الجديدة اشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.